السلام عليكم إخواني وأخواتي ومرحبا بكم في حلقة جديدة. قبل ما نبدا كنبغي نشكركم جزيل الشكر على التفاعل اللي تفاعلتوا مع هذاك السيد المحتاج. بزاف ديال الناس تواصلوا معاه وبزاف ديال الناس مدوا له ايد المساعده. شكرا لكم، شكرا جزيلا على هذه الروح التضامنيه ديالكم. وكنا بدينا ديك المبادره مع رجال الاعمال والتجار الكبار هنايا في ايطاليا، وكل شيء ساهم في الصندوق ديال سيدنا الله ينصرو اللي داروا من اجل كايد المساعده لجائحه هذا الداء هذا اللي يمس العالم وكيمس البلاد ديالنا، اللي يكون كمساعده كيد تضامن البلاد ديالنا اللي داروا للشعب المغاربه كاملين داخل ارض وطن وخارج ارض وطن. وبدينا هذه المبادره كجاليه مغربيه مقيمه بايطاليا، مغاربه ايطاليا داروا هذه المبادره والحمد لله رحبوا بها بزاف ديال الجاليات عبر العالم، يعني عطاو التضامن ديالهم لهذه المبادره الجميله اللي بدات في البلاد من اجل باش نكونوا كايد المساعده لبلادنا في هذه المحنه هذا، لان هم كل مغترب كل واحد خارج بلاده والا والهم ديالو كيبقى البلاد ديالو والشعب ديالو كيبغي البلاد ديالو تنهض، وهذا هو المراد هذه هي الغايه ديالنا. راني غادي نخلي لكم حتى في هذا الفيديو هذا غادي نخلي لكم لي كورديناتي ديال الصندوق اللي داروا جلاله الملك من اجل المساعده للبلاد ديالنا في هذه المحنه هذه. وكنشكر جزيل الشكر السيد اللي بدا هذه الفكره هذه اللي هو محمد برنيه الريميني ولد بني ملال. عنده شركه بيرناتكس، هو مول الفوطه، هو اللي كيفورني الفوطه تما في ريميني، هو اللي جاتو هذه الايديا هذه الفكره الجميله اللي الحمد لله كاين صنق لقات واحد النجاح كبير هنايا باش نمدوا ايد المساعده للبلاد ديالنا. من بعد كاين تاجر اخر سميتو امين تيك ولد خريبكا، يعني ديما في الريميني. الشركه ديالو ديال امين جروب، يعني هذا السيد كيساعد هنا في ايطاليا، يعني قام باعمال جميله هنايا زعما صراحه اللي كتشرفنا وكنعتز وكنفتخروا بمغربي بحال امين. هاد تاجر هنايا في ايطاليا اللي قدم واحد المساعده جميله جدا. مشاو داو 30,000 ماسكيرين اداها الكارابينيير، يعني اللي رجال السلطه الايطاليه اللي كيوقفوا هنايا في الصف الاول كيقاوموا في هذا العدو هذا من اجل السلامه ديالنا والصحه ديالنا، وكي اوردينيو يعني شعبه كي اوردينيو هذاك الحجر الصحي يعني في الخدمه ديالنا. ودار هاد العمل الجميل اللي كيشرف المغاربه. والله هنيئا لك خويا امين تيك من الريميني. الناس ديال الريميني ما شاء الله عليكم، والله ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليكم. نشكركم جزيل الشكر على هذه الروح المعنويه اللي فيكم وهذا التضامن اللي فيكم لبلادهم وهذا الاعتزاز اللي كتعتزوا بالبلاد ديالكم. شكرا الاخ امين تيك. الشركات ديالو ديال امين جروب هو اللي عنده الاكسكلوزيفه ديال البانوتريه وهذوك المسائل المواد الغذائيه اللي كتوصل للطابله ديالنا. والله هنيئا لك خويا امين. شكرا ليك. نبيل ولد واتزم، تحيه لولاد بازم ولاد بني ملال، ولاد واتزم المقاومين. نبيل ولد واتزم والبرني ياسين. وهنايا عندنا احنا في نابولي كاين من الناس اللي ساهموا بهذه المبادره الطيبه والجميله اللي بديناها كجاليه. مصطفى فضال المسمى بولد بوغاد، معروف هنا مصطفى في خدمه الجميع، ديما ديسبونيبل وكيساعد الناس وكابوان دي ريفيريمون، يعني كواحد البونتو دي ريفيريمينتو ديال لينا حنايا كاملين هنايا في جنوب ايطاليا. ما شاء الله عليه، معروف بولد بوغاد هنايا في الجنوب ديال الطاليان، هو اللي كيفورني هنا في الجنوب ديال الطاليان. مصطفى فضال معروف بولد بوغاد في نابولي اللي كيشرفنا هنايا في نابولي في هذه المدينه اللي انا فيها. العساوي المهدي ولد ريجو ايميليا، هادو كاع تجار كاع الناس في الطاليان هنا معروفين عندنا احنا في الجاليه المغربيه بايطاليا اللي مدوا ايد المساعده لبلادهم. وهاد الناس ما بغاوش بيعلنوا بالتبرعات ديالهم من اجل كتشجيع. هما احنا هاد الاسماء اللي كنذكر لكم فيها كتشجيع اللي تشجعنا كاملين، وهذا مثال كبير لحب الوطن وحب البلاد ديالنا وحب الشعب ديالنا، يعني مثال كبير لينا احنا. هاد الناس هاد الاسماء ديال هاد الناس المعروفين هنايا في الجاليه بيننا حنايا، يعني هاد الناس كيكونوا كتشجيع باش الناس تاخذ بهاد المبادره الطيبه اللي بديناها. والحمد لله تفاعلوا معها كاع الجاليات
عندنا خالد طلال يعني نقل اموات ولد بريشيا، حتى هو ساهم في هذه المبادره الطيبه. وما ننساش عبد السلام حتى هو ساهم في هذه المبادره هذه. وتواصلوا معايا جاليات اخرين، ناس اخرين من الجاليات عبر العالم. تواصلوا معايا الناس ديال كندا ما شاء الله عليهم، الناس ديال كندا بادين واحد المبادره هما ديالهم اللي جميله. دابا راهم بدات هذه الفكره، بداو كيديروا في هاد الفكره. والناس ديال كندا بيان سور اورغانيزاتي شويه اكثر منا يعني. وهذا السيد اللي سميتو خوي بابا رئيس غرفه التجاريه والصناعيه واول مواطن مغربي في كندا اللي تواصلت معه، كان لي الشرف اللي تكلمت معاه. هاد المواطن المغربي اول مغربي في كندا كيدير راديو مغرب، يعني كانال مغرب اوبسيرفاتور، كيدير واحد الراديو اللي فيها لي زارجيريان لي تونيزيان المغاربه في كندا. وهو رئيس الغرفه التجاريه والصناعيه اول مواطن مغربي بكندا. بداو واحد المبادره هما بيو اورغانيزاتي. حنا دابا كانت كل واحد كيعطي بوحدو، هما داروا واحد المبادره جميله اللي غادي خدامين فيها مع البلاد ديالنا، باغيين يكونفولجيو كاع هذوك المغاربه. وعندهم واحد الفكره اخرى اللي طرحوها عليا وعجباتني انا. قالوا لي ندير واحد الاونيون، واحد الاتحاد ما بين مغاربه العالم، واحد البروجي زوين اللي قالوا لي غادي نخدموا فيه يكون كاتحاد ديال الجاليات. حيت اخوتي الفكره انا عجبتني ورحبت بها، فكره جميله ونتمنى نخدموا عليها في المستقبل. ملي غادي نتكورديناو كاملين كجاليات ديال ايطاليا، ديال فرنسا، ديال اسبانيا، ديال هولندا، ديال المانيا، ونديروا واحد لا كولابوراسيون مع بعضياتنا، واحد الخدمه اللي تكون كترابريزنتينا احنا كمغاربه العالم، يعني باش نكونوا ديما في ايد المساعده. هادشي كل شيء يعني خاصو يدار، تكون حب في البلاد وحب في الشعب ديالنا، باش ملي نديروا شي مساهمه ولا شي مبادره تجاه البلاد ديالنا يكون عندها واحد الوزن، عندنا واحد الثقل. هما هاد الناس هادو ديال كندا، مغاربه كندا، يعني بداو في هاد الفكره هادي ديال باغي يدير واحد العمليه مشتركه مع مغاربه العالم. غيبداو فيها في كندا هي الاولى، يعني غادي يبداو نجحت المساله في كندا، غادي يديروها باغين يكون واحد لونيوني تراي ماروكيني نيل موندو، يعني مع مغاربه العالم، مع باقي جاليات العالم. المغاربه ديال كندا اللي ما شاء الله عليهم، شكرا لكم بزاف وشكرا على الرسائل اللي كترسلوا لي من كندا. راكم عزاز. هاد المغاربه ديال كندا باغيين يديروا واحد البروجيكت وباغيين يجمعوا الاموال ويجمعوا يعني مبلغ واحد هما كاملين، يعني اللونيوني اتحاد قوه، يعني مبلغ واحد ويسلموه كمساعده للبلاد ديالنا. من طبيعه الحال هما باش يديروا هذا الشيء كيديروه باغيين يكون عندهم اليد ديال السلطات والى اخره، ويكون معترف بهم، يعني لونيوني فلا فورس، يعني خاصنا نتحدوا من اجل المساعده ديال البلاد ديالنا. يعني حنا الحمد لله في الطاليان اكثر من ما يزيد عن نصف مليون مغربي كاين في ايطاليا، يعني مقيم بالديار الايطاليه. وحنا بامكاننا باش نديروا شي حاجه مشتركه وجميله كما هذه المساله اللي بادين فيها الناس ديال كندا اللي معاهم منهم قلت لكم خوي بابا. هذا خوي بابا خطير، رئيس الغرفه التجاريه والصناعيه، اول مواطن مغربي كيدير راديو. ومعاه رشيد الحمراس من مونريال ديما في كندا. ومعاهم واحد الجمعيه سميتها جمعيه امنيه للتواصل، اللي معاهم واحد البنت سميتها سهام بالمليح. وباغيين يديروا واحد اللونيوني ديال يجمعوا مبلغ واحد ديال التبرعات من اجل المساعده ديال البلاد ديالنا. وانا عجبتني هذا البروجيكت وهما يلاه خدامين فيه، ونتمنى لهم كل التوفيق ان شاء الله وكل النصر ديال هاد المبادره الطيبه والجميله اللي باغيين يديروها من اجل البلاد ديالنا. على ما ملي تكلمت معاهم انا، وكان عندي واحد اللقاء معاهم في التليفون وتكلمنا وهضرنا مزيان وهضروا لي على هذا البروجيكت وهذا، وعجبني هذا المشروع جميل من اجل البلاد ديالنا. تحيه الناس ديال كندا. نتمنى كاع الجاليات ياخذوا هذا ليزامبل الجميل والفكره اللي عندهم هما اجمل. عندهم واحد الفكره جميله ديال نكونوا يعني ندير واحد لونيوني، شي حاجه، شي مشروع، شي الفكره مطروحه من الناس ديال كندا، من هاد خويي بابا اللي تكلمت معاه انا شخصيا، كان لي الشرف اللي نتكلم معاه
وهذا خويا بابا طرح هاد الفكره الجميله اللي عجبتني انا ورحبت بها، ديال ندير واحد لونيوني ديال مغاربه العالم باش نكونوا كنخدموا كمساعده للبلاد ديالنا. تا اورغانيزينا شي حاجه اورغانيزيو باش نوليو تا بغينا نهضروا على حقنا نهضروا وحنا متحدين وحنا يد وحده، وحنا كحيت الحب ديالنا للبلاد ديالنا والانتماء للبلاد ديالنا اللي كنعتزوا بها وكنعتزوا بالشعب ديالنا، كنبغيو نمدوا واحد المساعده اللي تكون فعاله. وكنشكركم جزيل الشكر اخوتي. انا غادي نخلي لكم في لوسكيرمو غادي نخلي لكم لي كورديناتي بانكاري ديال، نخلي لكم الرقم الايبان ديال هذا الصندوق اللي داروا جلاله الملك من اجل مساعده البلاد اللي كندعيكم كلنا خاصنا نساهموا من اجل البلاد ديالنا اللي في الاستطاعه ديالو باش ما يسقاك الله. يعني هذه المساله تا والقدرات ديالك انت وداك الشيء اللي بغيتي تنفق على البلاد ديالنا. نتمنى ترحبوا بهذه الفكره هذه ونتعاونوا مع الصندوق اللي دار جلاله الملك من اجل مساعده الشعب ديالنا ونكونوا كاملين يد وحده. كما قلت لكم اليوم راه اصبحنا كاملين حاجه وحده، خاصنا نتحدوا كاملين ضد هذا العدو اللي ما بغيناش يمس البلاد ديالنا وما بغيناش يمس الشعب ديالنا. كما انتم عارفين كاين المشاكل، كاين الهشاشه، كاين الفقر، كاين شويه ديال الهشاشه في التغطيه الصحيه. يعني نتمنوا من الله سبحانه وتعالى تكون المساعده للبلاد ديالنا بكثافه حنا كمغاربه العالم، ونلبيو كاملين الطلب ديال نتحدوا باش نساعدوا البلاد ديالنا. من طبيعه الحال كاين الناس كيقولوا لي جواد خاصنا نساعدوا، بيان سور نساعدوا حتى هنا في ايطاليا ونساعدوا البلاد ديالنا، حيت حنا كمغاربه ايطاليا عندنا كي البلاد كي الطاليان عندنا بحال كيبقاو بحال الام والاب. يعني خاصنا نكونوا كنطلبوا الرضا ديال البلدين، بغينا نكونوا في المساعده ديال بلادنا حنا ونكونوا في واحد المساعده فعاله حقيقيه جديه من القلب باش نساهموا في النمو ديال بلادنا ونساهموا في تكونوا في العون ديال البلاد ديالنا، نكونوا كايد المساعده للبلاد ديالنا باش البلاد ديالنا تنهض وتخرج من هذه المحنه. كما شفتوا راه كاينين الناس بزاف محتاجين في البلاد، كاين اللي كيبدا مبادره لراسو كيساعد العائلات. جميل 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 جميل. انا كنشجع فعل الخير، اللي دار شي حاجه ديال الخير الله يسهل عليه والله يجعل له في ميزان الحسنات ديالو. لذلك اخوتي كنطلبكم كاملين تساهموا. راني غادي نخلي لكم النوميرو ديال الكونت ديال الصندوق اللي دار جلاله الملك من اجل التدبير لجائحه الداء هذا باش نكونوا حنا كايد المساعده للبلاد ديالنا. وهذا الميساج كنلونسيه لجميع الجاليات عبر العالم، يعني ديال فرنسا، ديال اسبانيا، ديال هولندا، ديال بلجيكا، ديال ايطاليا، ديال اسبانيا، ديال المانيا، ديال امريكا، ديال الخليج، ديال كندا. كنحييكم اخوتي كيف ديما على الشجاعه ديالكم والمسانده ديالكم الحاره والمستمره، وكنشكركم من القلب الخالص. وتحيه للمغاربه اون جينيرال خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.